العمن بجفاك صار كل شي تراب، عمان بجفاك صار كل شي تراب، وبعد ما اشوف بيهن يا ابن العيون. ابكي ابكي ابويا ابكي ابكي، خذ راحتك، ها لوليدك هذا الكلام يستاهل، ونذكر كل شهدائنا واحبابنا. شو تسوي بالله؟ شو تقول؟ تقول له اجل فراشك واتهمسك وين، وادور بين اخوتك من ينامون علي يا ابويا، يسمعوني ندور على وليدك بين اخوانه، يسمعون من ادور وابكي بهداي، وعلى صوت البكي كلهم يفزون، يكظوني من ايدي ندور البيت، ويطرقون الدواشيق من يقعدون. تعالوا شوف حال الابو يا ابو جحسين وتمد الطول وياي، انا وياي عفى على الدنيا بعدك يتحاجاه يا ابويا. بني علي على الدنيا بعدك العفا، يقول له ابويا بعد الدنيا ما اريده، عفى على الدنيا بعدك هيك حاجة يا ابويا، يا ابويا مطبر ولنصاح ويناه علي يا ابويا، يا ابويا مطبر ولنصاح ويلا من الهضم عقبك علي، يا ابويا من الهضم عقبك علي، قام حسين، قام حسين يضرب ايده بيده. اريدك تتخيل هذا الموقف، الحسين جالس يم وليد علي الاكبر، هذا الموقف ببالك خلي وتتصورها وشوي يحرق لي قلبك للحسين. قام حسين يضرب ايده بيده ويخضب شيبته من دم وريده، ياخذ دم من علي الاكبر ويحط على شيبته، يخضب شيبته من دم وريده ليش بالله يا غيور؟ انا وريد ابو محتار يم جثة وليد يا الولد يا ابوي، ابو محتار يم جثة وليد انا وليده يريد ويانا المخيم يعيده. ليش بالله؟ يريد ويايا
للمخيم يعيد عمته تنتظر وامه تريده يا الولد يا يمه. امه متانية ايش وقت يرجع؟ عمته تنتظر امه تريده بالخيمة ونونة شديدة. أنا بالخيمة يا يما علي الولد يا يما بالخيمة ونونة شديدة. أنا شديدة صعب الوالدة وحيدة يا الولد يا ابني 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 يا علي الأكبر شمعتي. هذا الحسين يقول يا ابويا يا بيه يا بيه يا ابويا يا ابني يا علي الأكبر شمعت عقبك يا غني نجف دمعتي. أشيلك للخيام بويا قوة بحسرتي ياهو اللي يجبر مصاب وكزرتي. بعد وين يروح الحسين مكسور ها على اليمن يلتفت شافه والنبل شابك علي راح حنا فوق وصفق راحن. حافظه هذا البيت ها مو وين راح الامام الحسين وين توجه؟ المن صاح المن سولف صاح لخيته زينب حنا فوق وصفق راحين. علي راح وصاحب صوت يا زينب صاحب صوت يا زينب. خويا علي راح يا ابويا ظلمت الدنيا عليا يا ابويا ظلمت الدنيا يا ابويا انا علي جابه خلاه بالخيمه كان اول الشهداء ها قاعد يبكي يم الحسين. اجت زينب خارج الخيمه قالت له ابا عبد الله الليله مقتل اقرا لك ها. قالت له ابا عبد الله ليلى واقفه بباب الخيمه وسكينه واخوات علي الاكبر يطلبون الاذن منك يردني دخله ويبكي على علي الاكبر. ليله تريد تبكي على وليدها ها الام تريد تبكي على وليدها العزيز هذا عزيزها علي الاكبر ها الولد عزيز امه. قال لها ايه يا زينب تردين اطلع ما اطلع من الخيمه اريد انا اقعد وابكي وياهن وليدي هذا الله يا الابو. اجت دخلت شو تقول له بالله تقول له ردتك يا يمه تجاب لامك ردتك يا يمه تجاب لامك امك مالك مكان بقلب ضمك. اوه انا ضماياك يا معطر بهيل من جمك. يما لا تروح ما بيعيش همك بعد الولاد شل بحياتي والله عقب الولد شلك بحياتك يا الأم يا الأم. بعد الولاد شل بحياتي أنا بحياتي نايم يا بعد أمي وبناتي.
نايم يا بعد امي وبناتي، يما سويت لك بي بعباتي يا الولد يا ابني. أمنية كل أبو وكل أم من تحضرهم ساعة الوفاة، كون الولد قاعدين وهم اللي يغسلون ويكفنون ويدفنون. هاي أمنية